السلام عليكم. الاسم تاعي محمد المختاري بوخليق، العمر تاعي 19 عام، دارس تندرس في البكالوريا، كنسكن في مدينة تارودانت. أنا شخص كفيف، تنمارس التجارة. خلاص من الصغر تاعي وأنا إنسان كفيف، كنت ضعيف بصر حتى ل 2021 عاد فقدت الشوف كليا. في الصيف كنجي لأكادير، تندير 80 كيلومتر aller و 80 كيلومتر retour، تنجيب 3 طوبيسات، تارودانت هوارة إمزكان الولاية. كنجي كنمارس التجارة، هادشي بدون من غير الدراسة زعما في الصيف. شنو مستوى عندك في الدراسة؟ عندي ان شاء الله هاد العام الباك. شحال عمرك؟ عمري 19 عام. أي. واش انت ولد تارودانت في الاصل ولا من الاصل ديالك؟ لا، انا ولد مدينة طاطا، غير تارودانت تتواجد فيها مدرسة المكفوفين، لذلك تحولت من مدينة طاطا لمدينة تارودانت. تارودانت دابا عايش فيها بوحدك ولا مع لا، عايش مع العائلة. مع العائلة تما؟ اي. واخا، الا بغينا تقربنا من الظروف ديال المكفوف مثلا، يعني الظروف الاجتماعية ديالو، كيفاش يعيش الحياة ديالو، كيفاش؟ الشخص الكفيف خصو الصراحة الله بزاف د الحوايج اللي توفر ليه، من غير الطريق حاليا تيواجه فيها الصعوبات. غير الا تيبغي مثلا يسول الشخص، مثلا داز حداه شي واحد تيبغي يسولو ما يقدر يتجاهلو، يقدر ما المهم كيواجه بزاف من وبالنسبة الصعوبات. للوجيات؟ وجهيات. مثلا بحال الطريق، بحال الدروج، شي بلايص مثلا دخل شي مؤسسة، دخل شي بلاصة، واش كتلقاو شي مثلاً؟ كيواجه الصعوبات، يقدر كاع ما يتجاوبش معاه، يقدر حتى تتقول لي حتى تيجي معاه شي واحد اخر يقدر يبدا يغمز فيه، يقول ليه ها خرجوا عليا، ها فهمتي. كتحس بهذا الشيء هذا؟ بزاف صراحة الله. مثلا شنو كتقول الناس مثلا، ولا الطريقة الاصح مثلا باش انه الناس يتعاملوا مع الكفيف مثلا؟ انا كانسان كفيف ما محتاجش منك شيء الا حاجة واحده، هو الا كنت محتاج منك توصلني، الا كنت انت غادي في ديك الطريق وانا غادي معاك غير وصلني، راه ما يكون غير الا الخير. ولا عندي ورقة محتاج منك مساعدة تقراها ليا، فغير قدم لي هاد الخير جزاك الله خيرا. الشخص الكفيف على اقل حاجة توفر عليه هي العصا، العصا اللي كيتنقل بها راه ما عندنا نقصان الصراحة الله في المغرب، ما متوفرينش، ولا كيدخلوا تيعاودوا فيهم التجارة تقريبا 300 درهم، لا غير مناسب، حيتاش العصا خصها توفر في التعاون الوطني مثل الكرسي، شحال من الاشياء اللي تتوفر للمعاق ما تتوفرش للشخص الكفيف، خصها تكون فابور مجانا. البارح شفناك كنتي حاضر في المباراة ديال المصروف ديال بابي. اييه، جيت كنت تنتمنى نحضر للمنتخب المغربي ولكن ما كتبش، نتمنى حاليا نحضر المباريات القادمة. شنو الامنية اللي كتمناها مثلا، ولا شنو الحاجة اللي بغيتي تحققها؟ كنتمنى نلتقي مع ولدنا اشرف حكيمي. كتمنى تتلاقى معاه؟ فاتك تواصلتي معاه ولا؟ لا، في الصراحة الله. عمرك تواصلتي؟ ما عمرني تواصلت معاه. وشنو النداء اللي كتوجه مثلا لهذا الشخص اللي يقدر مثلا يوصل ليه ولا؟ نتمنى ياخذ هذا الشيء بعين الاعتبار، حيتاش اشرف حكيمي من الصغر تاعي وانا كنتفرج فيه، يعني من يلا بدا في اشرف حكيمي وانا كنتفرج فيه. ملي كان عندك يعني النظر؟ تقريبا ملي كان عندي النظر ناقص. يعني كنتي كتشوف من قبل؟ كنت ضعيف بصر، ماشي كنشوف ولكن ضعيف بصر. دابا يعني مشى لك البصر دابا حاليا مشى كلشي. هادشي كيرجع على حيتاش حنا عندنا المرض وراثي. وراثي. نتمناو من اشرف حكيمي يسمع الرسالة ديالك السي محمد. ان شاء الله، ومن غير اشرف حكيمي تلبي حتى الجمعية الوطنية الملكية هادشي. باش هاد تحضر النداء. المباريات ديال ان شاء الله بحول الله يا ربي باش نحضر لهاد المباريات تاع المنتخب المغربي. ان شاء الله، ان شاء الله. شنو تقول للمغاربة عموما والساكنه ديال اكادير؟ كنشكرهم على اي حاجة، على اي مساعدة قدموها لي، على كلمة الشكر، على اي حاجة الصراحة الله. تبارك الله عليك السي. كيفاش تشوف المستقبل ديال السي محمد؟ كنتمنى ان شاء الله نكون محلل سياسي، ندرس. تكون محلل سياسي. كنتمنى نجيب نقطة كبيرة في الوطني باش ندخل لهاد المدرسة. واللي بغيت يتعرف على محمد أكثر، أنا صانع محتوى، راه داير الاسم هو محمد بوخليق واحد. نفس الاسم اللي كاين في الانستغرام وتيك توك والفيسبوك.